الفهم ولادي، اجري اجري، الحكومة جات. الفهم، صباح الخير. شكون يم الحكومة؟ اودي الحكومة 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 جت، ما تمنيكيش. اي والله هم راح يهزوك انت. الفهم، اجري اجري، هاك بسيط. بسم الله يا رب. السلام عليكم، شكون انت؟ وانت شكون حتى تسقسيني انا؟ ناولي نقول لك شكون انت، انت الفاهم. ايه ناهو، علاش كاش ما يخصك الشيف؟ اطلع اطلع تشوف، تو نقول لك واش يخصني. يا ود القحبه، اطلع اطلع، نيك امك، اطلع. ايش بيك طاح في الهضرة؟ نيك عليك كاترة تربى الزب بحذا العزوز شو وطيح في الهضرة. اطلع اطلع شوف، 10 سنين ما ينحيهاش الطبيب. اطلع اطلع تشوف نيك امك، اطلع اطلع اطلع. لا ما تضربش نيك امك، قاعد تعطيني بس قل. والله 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 كون نولي حشرة نضرب فيك الزب. ما تولي حشرة، راك حشرة سيدي. جا اطلع اطلع شوف، اطلع شوف نيك امك، اطلع يلا الزبالين. وش يا ذي الفيتو والجوج ما وقتاش؟ الجوج ما وقتاش. راك عقبتي جنايات sans فرانات انت كان ما على بالكش. ليه وش كاش ما درت؟ قتلت وزير ولا رئيس بن فليس ولا زين العابدين؟ قول قول. ازرب ازرب، اطلع ازرب اطلع درك تشوف. طهبت الغيز، طهبت الحبس، يغيزوك اليوم. لا خزني لا. اسمع اسمع، نقول لك حاجة، قعبه قعبه ولا طاي ندخل الحبس ندني مش ترقد ستق. اطلع تشوف فرق البود عبود نزلعهم اصل نضرب فيهم الزبي، نولي بروة تاع الحبس. تشوف، اصبر. طب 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 طب، ادخل ادخل. السلام عليكم، مساكم السر حنان. نار اني كنت راقد جو رفعوني، ما على باليش حتى على واش. كيفاش هذوما؟ كنت راقد جو رفعوك؟ تتمنيك. اقعد اقعد تشاف، اقعد. شكون هي الطفلة اللي اغتصبتها؟ لا انا اغتصبت طفله؟ ايه انت هو اللي اغتصبتي طفله. والله واش تنقول لك، هما راهم ياسر، انت عطيني الاسم وانا نقول لك شكون هي. تتمنيك؟ والله ما نتمنيك، سقسي بويا اني ما نفنيك انا وياه بلا مرة تدخل البيت تاعنا تشم ريحة البزازين. ناسد commissaire، انا عندي صاحبتي ما نخونهاش. وشكون هي ذي صاحبتك؟ بالك تطلع هي. نا قلت لك عندي صاحبتي، والله ما عندي يا راجل. حبت بس لي الطفلة هي زدتي دركا قلتي لي طفلة، صافي تتمنيك انت. حب نتقعد نيك بكف. احشم احشم على روحك، ادفل كرش، دير حجرة في صباطك. ندني حجرة في صباطي ونطوب الشيف. تتمنيك اني قاعد نيك بكف سيدي. شا اسكت اسكت، نهضر نغيزك، اسكت. شوف هذه اي ورقة، نهار الجمعة الشرعة تاعك ما تجيش نجبدك من كرش امك القحب. démarrer الزبي، الكل اعصابهم تقول صايمين يا الزبي. الشباب يما زغرتي زغرتي، ولادك طلع حشرة ومجرم كبير. بلا باش هبط يا وليدي، باش يا بنت عملية اغتصاب وقتل 9 رقابي وسط برك شرعت نهار الجمعة باش كي تجيو كل دنوا للقصبة. تزتك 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 تزتك، زغرتي حلزنا يا علم. هكاك لالا راني راكي تعجبيني كي تزغرتي يا فاهم ولدي. تقاعد الفاهم ولدي، الشراع تاعك اليوم اصرنت هو اليوم الجمعة يما. ها ها ولادي الجامعة. تقاعد تقاعد، نغسل وجهي ما نغسلوش والله مشكلة، نمشط شعري ما نمشطوش طاش كيفاش. تو ناكلها الحطة نعقب نكفى قرزتلها باش كي نعرف نحكي. يا ماني خارج بالسلامة في الأمانة ولادي، تهلا في روحك. هي هي تهلا فينا ربي. صباح خير السي جاب الله. صباح خير فيها مش كعبت يا ود، ماشي طيب 11 من بعد يا جاب الله هكاك 300 mille جيب لنا بها زطلة، خلي ندور فيها قور برا ونعبد. اي ما تطولش انت بيع جبت البيع. اجي اجي، ها اسكا هاي وش اني حمباسي نسرنيكم ولا نهلة وجي ça va؟ نعم باسي dégage نيكمك. وش صايا جبتي؟ ها ما شبيك طولت يا ولدي؟ نلقى عنده الغاشي نيكموس. وش ذبه في الزطلة عنده الغاشي؟ تكذب الزبي، تشوف ال supermarché هو ترانيك مالك يا ودي. ما فهمتنيش، كي رحت باش كي نشري الماصة نلقى عند سيد الغاشي. ولا انت من عند من شريت الماصة سي جبل؟ والله شريتها من عندك الجزار هذاك جارنا. جزار ويبيع في الماصة؟ يا يبيع الماصة ويبيع حتى الحم البهيم، لحم الزيكو زيكوات. ايه يا اما نعيط يمنا نعيط لا تونا يما. الو يما، سيكو سيكو بحذاك ولا بحذايا؟ يما الو، السيكو سيكو بحذاك تهلل فيه. هاي في الامان الحمد لله. دور لي تو زب القوار وخلينا نتكيف. هاي allez ايه تو انا هبطنا. اك فهمني يا سي جبالة، تو راني هابط للمحكمة. تاكسي ايه زب يقول تاكسي حبس كار بلا طاق عرس. وش الغاش اللي في الكار هذا كله؟ هس كبيع يس يس يس. السلام عليكم، اهلا اهلا يا طيارة يا انت العين كيسيل فهم. تعرفين يا لالا؟ ايه نعرف، كم عقبوك حتى في النهار والشروق. نا ايه حق المحكمة ديالك اليوم. هاي منو اللي قالك حنان معقبوك في النهار والشروق وقالوا بلي راك اغتصبت وحدة وقتلت سعر رقابي؟ نا ايه انت اذا كنت نام على باليش بال الحوايج ذي، هما كيفاش على بالهم؟ الله اعلم. هكاك الشاشة قحبني وصلت دخلت على المحكمة صرت نكت. ايه سير فاهمك طولتي بابا، ادخل ادخل. يا باش بك تحكي مع الزاك سي بشوي. اسمعني كما كان civil انا علاش شتيني لابس زيك يا civil؟ حناني والله نحسب فيك واحد تنيكو بكف، انت تضربني هنا بكف. اني قلت نحسب فيك واحد جبيك زاد في الهضره ولا خيس كاسك ترى الزب. خلي الزب انا تو نخمم عن المحكمه ذيك كيفاش تندني تزم انا. بعد سماع أقوال المتهم عبود وعمين رجود حكمت عليه المحكمة قضائيا ب10 سنوات. أسيد ال juge حنان استنى خليني نقول لك. أسيد ال juge تقول لي ما نقول لك. شرطة هزوه. بابا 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 هذا عبود وسمنتين رقود هذا وقال ما دولو عامين 10 سنين. بابا ما انا قداش عطاني هذا ناكم ونكني ب14 سنين. حليلي كاش بلاصة نقعدو فيها؟ اي اي السير فيها اي اي يا بابا بلاصتك هنا. اي اي اروح حتى انت تعرفني يا ما نعرفكش. اروح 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 ما على بالكش حتى انت واش درتي بابا. اي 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 تو نديروك تويزه في وسط الحبس. اي. با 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 با. ناكو على الحبوسات، زب يا زب. قضية رقم 1900 وقربع الحكوك. فليتقدم المتهم سي الفاهم بولعيد. تحكي لنا؟ ها انت مال شكون قد؟ ها سيدي سيد الرئيس، واش لاباس؟ العز لاباس، شايب لاباس، العز لاباس، مرتك لاباس، اختك لاباس، بنتك لاباس. جيت تسلم على الزبي انت هنا، تايحش مع راح. فاهم عندك محامي؟ ما عنديش. تحب نديروك محامي؟ ما درني ليش؟ مالا شكون اللي راح يحامي عليك؟ لا ما نحاميش. دارك مجو؟ ما جوش. سيد الرئيس ولا نحامي على روحي. هيا تفضل بابا، هبدا وش عندك. شوف سيد الجوج، سيد الرئيس، قبل ما نبدا نحكي سوف اسلم اولا على هيئة الحلوفين. وش هي؟ سوف اسلم على هيئة الحلوفين، وكما قال بوي ربي يرحمه، كل حلاف كذاب. مش عليك باش كي ما تقلقش سيد الجوج. اهلا، انت هو اللي تعاون في الجوج. اهلا اهلا سيد الرئيس. مش رئيس ما تشيخ. اهلا اهلا حنان، حطيت تساعدي في الجوج. فيها في سبرنا نحن رانا نبوسو ستة، ما تعطينيش ال numéro. هيا احكم بلاصتك، احكم، ازرب بس. Voyou نا voyou، حليلي voyou عندي bateau. سيد الجوج، كما أطرف الوثيقة التي هي أمامي تونا مازالت حتى ما قريتهاش، أنني اغتصبت وقتلت 9 أرواح. متى حصل هذا؟ شوف يا سيدي، انني نسقسيك ولا انت؟ يا ودي انا نسقسي في قلت وقتاش راهي في العرب. لا ما درتش. انت ما درتيش. واسمهان؟ شكون اسمهان هذي؟ نعرفهاش، ما عقبتش عليها في la liste. وشي هو؟ جتنا وحدة اسمها اسمهان شاكية بيك بلي راك اغتصبتها. والله الشيخ تجي تطلع لها تلقاها برضايتها، انا راني خاطي. الشيخ السيد الرئيس، تو معليش تقول لنا الطفلة ذي واش نقمتها؟ اسمهان مجانا. إذا كانت هي مجانا كيفاش تقول لنا اغتصبتها؟ هاي مكتوبة لها مجانا. بهيم يا مصدق، نقمتها مجانا. نقمتها مجانا. وانت وش بك تحكي مع زاك؟ صح؟ ولي ربي يهديهم. اش قاعد تمتم؟ سمعني. والله يقسم. واش تنقول لك نا؟ شوف نا ما عندي ما تنقول، انت تو احكم اروحك، انا نستنى في الحكم تاعك. بعد سماع أقوال المتهم الفاهم بلبل عيد الذي اغتصب اسمهان مجانا. مجانا. والله اسمي طقع. اسكت. حكمت عليه المحكمة. تعطيني 10 سنين مش عيب عليك. يعني اي اهبط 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 اهبط، نهضر معاك. ازرب ازرب. يا والله الزبة ما سلمتش حتى على يما والشبيبة. انا كما تاج طلع لي. اي سي gardien، اي نهبطو تكلنا على ربي. اركب اركب في الفيك واركب. ايش الزبي تقولوا يعني الرب جدر بيا من ورايا، جدر بيا من قدامي. سي فهم والي ولا وزير شطاف اطلعني كمك قال له والي.